السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهاردة هنعمل الليمون المعصفر او الليمون الصيامي على حسب ما بتسموه عندكم. طريقة سهلة وبسيطة وان شاء الله تنول اعجاب حضراتكم. معايا هنا كمية من الملح الصخري. طبعا الكميات غير محددة لان حسب كمية الليمون اللي انت هتخليه. فهنجيب شوية من الملح الصخري عليهم شوية من العصفر، وطبعا بنزود شوية في العصفر لان هو روح الليمون المعصفر. العصفر طبعا اساسه. معايا معلقه كبيره من الشطه الناعمه الحاميه. معايا 3-4 معالق كده من حبه البركه ونلخبطهم على بعضهم. معايا طبعا البرطمان اللي احنا هنشتغل عليه مغسول ومعقم ومعمول فيه شويه خل كده وسيبته يتهوى شويه. بالنسبه للقشر الليمون اللي معانا احنا مش بنرميه، احنا بناخده نحطه على النار على شويه ميه كده واسيبه لحد ما يتسلق قوي يبقى طري. واخده اضربه في الخلاط واعمله زي معجون كده. ممكن لو انا عايزه اصفي قبل ما اضربه اصفي شويه من الميه بتاعته واخدها للمسيح، بتضيع زفاره الميه بتاع المسيح. بالنسبه للمعجون انا باخده بغسل بيه المواعين، بغسل بيه الاحواض، يعني هو بدل لحاجات تانية بنشتريها من بره. كده هنخلط الملح بتاعنا مع بعضه ونجيب الليمون ونشققه. عايزه تشققيه نصين مفيش مشكله، انا بشققه 4/4. يعني لو عملنا نصين مش هيقول لا، بالطريقه اللي انت مستسهلاها واللي انت حباها. هجيبه بقى بالشكل ده واقطعه وابدا احشي فيه. وانا بحشيه اضغط لجوه. تمام، هاخده كده واحشيه وانا بحشيه بصباعي كده وادخل واضغط عليه لجوه. تمام، لازم احشيه كويس عشان ما يبقاش فيه حتت ما خدتش ملح. فهو بيبقى في كميه الملح بتاعته بتبقى بزياده يعني. تمام، بالشكل ده كده. طبعا احنا مجهزين البرطمان ومنضفينه وغسلينه كويس ومشمسينه. تمام، بالشكل ده. هجيب البرطمان وهرص فيه الليمون ليمونه كده بالشكل ده كده. وانا برص اضغط لتحت بحيث ان هو ياخد اكبر كميه ممكنه عشان ما يبقاش فيه فراغ هواء. بالشكل ده لحد ما اخلص الكميه كلها بالشكل ده كده. هنزل بقى بعصير الليمون. انا عايزه عصير ليمون يبقى تلتين البرطمان. تمام، بالشكل ده كده هنزل بعصير الليمون لحد ما يوصل تلتين البرطمان. انا هاخد كمان شويه عشان ازودهم لان هو ما كانش كفايه. بالنسبه لعصير الليمون ما كانش اللي معايا ده ما كانش كفايه، فانا عصرت حبه كمان عشان اوصل تلتين البرطمان. تمام، بالشكل ده كده. معايا بقى شويه من العصفر والملح هرسهم على الوش، وشويه القشر اللي انا عصرته في الاخر هحطهم على وش البرطمان برضو بالشكل ده كده. واضغط في كل خطوه واعملها اضغط وانزل لتحت. تمام، علشان ما يبقاش في فراغ هواء ويحصل اي عفونه لا قدر الله. تمام، بالشكل ده كده. هجيب بقى الغطا واقفله كويس عليهم بالشكل ده. هسيبه بقى 2-3 لحد ما ينزل العصارة كلها اللي فيه. لو احتاج عصير ليمون تاني بزوده، لو لقيته هبط بجيب ليمونتين كمان ولا 3 على حسب المتاح عندك، واحشيهم برضو بالملح وازوده وارجع اغطيه تاني بالقشر الليمون اللي انا كنت عاملاه. تمام، ده هجيبه بقى كده. هروح حط عليه بلاستيك راب علشان بس الهواء لان الغطا كان مهوي شويه. هجيب بقى طبق غويط احط فيه البرطمان بحاله علشان لو ما يزيد في السوائل بتاعته تزيد ما تدهوليش الرخامه بتاع المطبخ. تمام، لان انا كده كده هحطه على الرخامه على جنب فما يدهوليش الرخامه بتاع المطبخ. ربنا يحسن ما بين ايدينا وايديكم يا رب العالمين. ان شاء الله يا رب يكون سهل وبسيط، والى اللقاء في فيديو جديد.